السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شلون صحتكم شباب؟ اليوم هو على طريقة حلوة، هي نزيد السرعة. شلون نزيد السرعة مال الكبش الأضحية أو أي حيوان عندنا في المزرعة. شباب تابعوا الطريقة وياي. نقوم على السلة، نفعل ال break point، لا ما تفعل ال break، عفوا ما فعلناها. تروحون على مزرعة جار هالنوب، تروحون على تشارلز، تقومون السلة، تفعلون ال break point يا شباب، وترجعون إلى مزرعتنا. Edit response AMF وال map. مثلا هذا الكود الكبش الأضحية، خلينا number، خلينا إلى كود 11 هو فيلم الدجاج الفن. يا شباب number وتخلوه هذا هم نفس الشي number وتخلوه 11. ترفعون ال break شباب و execute يا شباب. شباب انا هاي مسوي هاي الطريقة، بجي اقول لكم انتم شلون تسوون. شباب راح يطلع عندكم بس دجاجة واحدة، انتو تملوها، تخلون مثل 4 دجاجات كلها. شوف انت كم حيوان رايد انت تسوي. انا مسوي ذني وذني هم الكبش الاضحية. ها شباب ايه تروحون تملوهن. ها شباب حيوانات دجاج تملوهن كل مثل 4. هالنوب تروح شو تسوي بعد؟ تشارلز بعد تطفيه، تروح على اي مزرعة جار ها شباب، وترجع لمزرعتك وتوكلهن. ها هن قبل كانت كم دقيقة؟ كانت دقيقتين. هسه انا سويت يصير عندكم 20 ثانية. ها شباب ان شاء الله شباب راح ننزل طريق جدد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.